بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. إذا اليوم عندنا هذا المنزل ثلاث واجهات، منزل تجاري كما كتلاحظوا، ثلاثة ديال الواجهات جا في شوارع رئيسية، شوارع ديال التجارة. هانتوما نقي. إذا ها هو المنزل، هو هذا كيتباع كامل، ثلاثة ديال الواجهات. لا اله الا الله، ما شاء الله. ميزان كامل. المساحة ديالو 110 د المتر، التحت ديالو تجاري، فيه محلات تجارية نتوما غتشوفوهم. إذن ها المحلات التجارية كما كتلاحظوا، فيه هاد مول الزيتون، فيه هنايا وكالة عقارية، فيه مخبزة. ها؟ هم؟ كما كتلاحظوا هنا هي المخبزة هنا. أنت وشد الحلويات. الشريب هكا وهكا. المنزل كما قلت لكم تجاري، فيه الطابق الأول فيه شقة وحدة. إذا ها نتوما ها حدا هاد المسجد، هاد المسجد سميتو مسجد الأهالي. هنايا راه حنا في سيدي معروف، وراه غادي تتعاملوا مع مول المنزل، ماشي مول هاد الوكالة العقارية، مول المنزل مع من غتعاملوا، ما كاينش السمسار. إذا باش نوضحوا الأمور، باش تكون الأمور هذا باينة. إذا فهاد المنزل للبيع في سيدي معروف، ولاد حدو، ثلاث واجهات، محفظ، وعنده جوج ديال التيترات، عنده جوج ديال les titres، وتجاري، وكيتكون من ثلاث طوابق. السفلي فيه تجاري كما قلت لكم، الطابق الأول فيه شقة وحدة هي اللي غادي نشوفو، مطلوقة كاملة شقة وحدة. الطابق الثاني فيه شقتين، والطابق الثالث فيه شقتين. المساحة ديال المنزل 110 د المتر، والموقع ديالو جا في عمالة عين الشق، حي الحسني، بالضبط سيدي معروف ولاد حدو، وبالضبط في تجزئات النجاح، قريبة لل station ديال توتال ومسجد الأهالي اللي شفناه في الفيديو. وتجاري وفا بنك، تجاري وفا بنك جا في الظهر ديال هذا المنزل هذا، وقريبة لشركة لاسيما ديال الخشب معروفة، جات في الشارع اللي كيطلع البوسكورة. إذا عطيتكم الموقع بالضبط كما قلت لكم. السفلي راكم شفتوه تجاري، الطابق الأول فيه شقة هي هذه اللي كنشوفو، الطابق الثاني فيه شقتين، الطابق الثالث فيه شقتين والسطح. والثمن ديال هاد المنزل هو 650 مليون، 650 مليون هو الثمن ديال هاد المنزل. والرقم اللي كتشوفوه في الشاشة هو رقم ديال مول هاد المنزل، تواصلوا معاه يعطيكم مزيد من المعلومات. في الأخير ما بقى لي أنا إلا نودعكم على أمل اللقاء بكم في فيديو قادم إن شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى فرصة قادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.